عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نتوما تشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنصايب معكم المسمنات جبليين ان شاء الله. مسمن كبير ديال الجباله. حنا تنصايبوا المسمن تيكون كبير وتيجي مرق وتيجي هشيش وزوين. الفطور ديال العيد ان شاء الله باذن الله. كما تشوفوا هذا التفصيل هذا كامل يلاه فيه 4 ديال المسمنات. وشوفوا تبارك الله شحال عامر وثقيل، يعني زوين. الى عجبكم المسمن وهذا المسمن مرق نوريكم، واخا راه باقي سخون كما تيبان لكم الطباخ باقي طالع منه. شوفوا يدي حرقتني في يدي. المهم الى عجبكم المسمن تابعوا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا الخطوات باش تنصايب المسمن على طريقتي. عندي هنا في المسمن درت زلافه ونص ديال الفرص الخاص بالحلويات. عندي نص زلافه ديال الدقيق الكامل اللي هو سبيسيال. عندي معلقه كبيره ديال سنيده، وعندي معلقه صغيره ديال الملح، وعندي الماء بارد من الروبيني. وغنبدا دابا تنعجن على بركه الله. بسم الله. عارفين المسمن تيتعجن بالماء بارد. صافي بحال هكا تنبقاو تندلكو العجينه ديالنا مزيان. ندلكها مزيان ونرجع معكم. من بعد ما المسمن ديالنا تطلق شويه انا قطعته بحال هكا. انا تندير المسمن كبير شويه، درت هنا 4. غنبدا دابا تنطلقو معكم. هنا درت معلقه كبيره ديال الزبده مع شويه ديال الزيت. الزبده بحراره الغرفه تكون مطلوقه شويه، انا ما تندوبهاش تنخليها بحال هكا. وعندي هنا شويه د الفينو باش غنورق. نبدا بسم الله. سطح العمل راه نقي راكم عارفين. بسم الله. صافي تنبداو تنطلقوا بحال هكا. شويه ليه المسمن تيبغي يرتاح، يعني يبقى باش تيطلق راسو مزيان باش تيجي زوين، باش ما يتقطعش لينا ويجي مرق زوين. كما تيبان لكم. دابا غندير الزبده مع الزيت بحال هكا. غندردر شويه الفينو اللي هو الدقيق الكامل باش يعجننا نيت المسمن بحال هكا. وغنجيب الطويل لهنا ونجيب الطويل لهنا بحال هكا. ونزيد شويه الزيت
شويه، ما نكتروش الزيت والزبده. ونجيبو هذه لهنا بحال هكا. نتمنى انه يكون باين. نكحلها شويه لهي باش تبان لكم. فوالا بحال هكا. نزيد شويه الفينو، غير شويه. ناخذ عاوتاني هذه هنا، وناخذ هذه هنا. هذا المسمن صراحه تيجيني مورق، تيجي زوين. ونقلب هذه عليها، وها المسمنه ديالنا نحطها ترتاح. وناخذ واحده اخرى. ندير لها عاوتاني الزيت والزبده. ندير لها الفينو. ناخذ هاد الجهه نجيبها لهنا بحال هكا. ناخذ هاد الجهه نجيبها عاوتاني لهنا. ندير شويه فينو، ونجيب هذه لهنا بحال هكا. باش يبان لكم. شويه فينو. ناخذ هذه تنقلبها لهنا. ناخذ هذه تنقلبها لهنا. ونزيد هذه ديال وها المسمنه ديالنا واجده. خليوها تطلق. نسخنوا المقله الثقيله الخاصه بالحرشه والمسمن، ونطلقوهم ونطيبهم معكم. دابا نخليهم يرتاحوا. نكمل الكميه اللي عندي انا، خلاص درت غير 4 المسمنات كبار. نخليهم يرتاحوا ونرجع معكم باش نطيبوهم. هنا رانا بدينا تنطيبوا في المسمن ديالنا من بعد ما تطلق مزيان ارتاح واحد 10 دقائق. سخنت هنا المقله ثقيله ودرت فيها شويه زيت، ودرت المسمنه ديالي طلقتها ودرتها. دابا ندير لها شويه زيت من الوجه ونقلبها عاوتاني. بسم الله. نزيد شويه النار، انا عندي ناقصه. المسمن ديالنا بدا تيتنفخ. عاوتاني نقلبو للجهه الاخرى بحال هكا. نقلبو عاوتاني هكا.
المسمن ديالنا بدا تيتنفخ الا كان تيبان لكم. نعاودو نقلبو بحال هكا. هاد فاش تنقلبو المسمنه بزاف ديال المرات تتاخد تحميره وحده كيما لتحت كيما الفوق، وتيجي مرق، تيجي زوين، تيتنفخ، يعني تيتهوى من الداخل. هالا شوفوا نقلات الدور، نعاود نقلب بحال هكا. نعاود نقلب. ها المسمنه ديالنا طابت، دابا نخليوها تزيد واحد شويه ونحيدها. فوالا صافي بركه عليها، طابت كما تيبان لكم. نزهنا غنزيد اخرى معكم حتى هي بهاد الطريقه. بسم الله نقادها. بحال هكا. خليوها تشد شويه راسها، وندير لها شويه الزيت من الفوق بحال هكا. ونقلبها. المسمن ديالنا هاكي تيصدق بحال ليكم تشوفوا. ها شوفوا حرقني في يدي حيت باقي سخون. هانتوما شوفوا الا كان يبان لكم واخا باقي سخون. ها نتمنى انه يكون باين. نقلب تحمرات شويه. نكمل انا الكميه اللي عندي ونرجع معكم باش تشوفوه كي جا. دابا من بعد ما وجد لينا المسمن ديالنا سالينا بالطياب كله تيجي على هذا الشكل. شوفوا شوفوا يديا راه باقي سخون. انا غنقطع لكم تشوفوا. ها شوفوا التوراق تيجي تبارك الله مرق. ها كما تيبان لكم وهشيش. نقطع لكم حتى من هنا. ها تبارك الله المسمن كي تيجي. نتمنى انكم تجربوا الطريقه ديالي وتعجبكم وتعجب الوليدات ديالكم وعائلتكم ان شاء الله وبالصحه والراحه. وما تنسونيش من الدعم. اللي ما اشتركش في القناه ديالي يشترك ويضغط على الجرس ولي لايك ولي كومونتيرات. والى الملتقى في فيديو قادم ان شاء الله.